حلوه. صارت. ما لا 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 استحي. شنو لا استحي؟ البنية كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيه؟ جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيه؟ بس انطي اسمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر؟ روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. اقرب بالشيء. فدوى الله شلون خلقه؟ كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح للبطلة براسك احطه. ها الله صح لسانك. بشرني خطها اسيا لو كورك لو اثير؟ لا بطل راه تحطه. وين تحطه؟ براسي. صدق تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو قلت لي احكي شعر؟ اي طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة تنطيها ورود تروح خلاص هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد باعي باعي الك يا ورد جور يا سمين. تفضلي. الله شقد حلوة. والله شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشت وجهي. صدق تحكي؟ والله كذاب بعد ما مشى. لا بس اسمع. ما مشى على عرفت نوعها انا. ما بس كافي اسمعني، كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ تعال شارك. يا بنية يا بنية يا بنية. ها ايش تريد؟ خليني. ها؟ احبك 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 اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي ايش سويت؟